بجد يعني. ده فيديو عموما. محمد لك على التيشيرت. محمد حبيبي جاي لك جاي لك صور صور. بس ف عملنا يعني عملت جامد قوي كل ده. ايه ده ايه ده؟ ايه الموديل دي؟ يلا يا اتفضلوا يا جماعه اتفضلوا محدش يتكسف اتفضلوا ماشي كده بسم الله يا جماعه بسم الله ايوه حوضه ميرسي يلا كله يا كله خد كله خد